سلام شباب، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك في هذا الفيديو غادي تشوفوا ان اكزرسيس دو ليس. دونك نبداو غنقراو على بركة الله، ومن بعد اون بار بوين. ونتمنى ان الفيديوهات السابقة تكون نالت الاعجاب ديالكم. هنا تعقيبا على بعض الاسئله. هما لي فيديو كانوا سيرتو بالنسبه للشون دابليكاسيون، انهم مفيش الديتاي. ومن هذا المنبر كنقول لكم بانني عطيت غير واحد التبسيط لشنو المفهوم ديال الشون دابليكاسيون، وعطيت كيلكو زيكزامبل. المهم اللي بغى الديتاي يمشي لو كود جينيرال دي زامبو، سي جي اي، ديال العام اللي باغي يخدم فيه لا فيسكاليتي، واش ديال 2021 ولا 2022 ولا 2020. دونك يختار لو كود جينيرال دي زامبو ويخدم عليه. سي بون. دونك اي ديتاي بغا يلقاه في السي جي اي بلوس لي سيركولير. دونك هذه نصيحه للعموم. انا كنحاول نحط فيديوهات سامبل، دونك كنحاول نشرح بطريقه بسيطه، كنبسط الماكسيموم بوسيبل. دونك كلا ما شرحتش شي ديتاي ولا هذا، دونك هذا من اجل التبسيط فقط. وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا على المشاهده. وديما هكا، ديما دي remarques s'il vous plaît. Donc avec les remarques qu'on peut y avancer. Merci. Donc, la société Alpha Sarl, créée en janvier 2006, fabrique dans ses ateliers et vend des articles pour la décoration. Donc, vend sans S, ok. Des articles pour la décoration. Son capital est entièrement libéré, 550 000 dirhams. Donc, فاش تنفعني هذه المعلومة؟ أول حاجة عندنا صاغل، دونك داخلة في لو شون دابليكاسيون. تري بيان. بالنسبة لهاد المعلومة كابيتال اونتييرمون ليبري، غتنفعني في لي زانتيغي دي كونت كورون داسوسي. دونك ملي نوصلو ليها نعاودو نأكدو على الكونديسيون. Il est dirigé par Monsieur Fadel qui détient 55% du capital. Ok. نحاولو تا هادي نوضحو فين غتنفعنا. Au titre au 31/12/2020, la grande droit de l'année 2020, la société a réalisé un bénéfice comptable 375 830, dont les comptes de produits on relève notamment vente produits fabriqués 12 250, loyer des locaux non meublés, donc 300 000 dirhams, dividendes perçus d'une société marocaine 29 570. هنا نصيحة. دونك اللي أول مرة غيخدم ان كا ديكزارسيس ياخد هذاك لو دوكيمون ولا يشوف هذيك لا فيديو اللي درت لاناليز دي برودوي et l'analyse des charges ويحطها قدامه ويحاول يقرا وميم طون يربط بيناتهم، يشوف لي كونديسيون ديال لا لوا فيسكال. شنو كتقول لا فيسكاليتي في لي بوين؟ واش كاين شي شروط اللي خصهم يحترمهم اللي انتبه لهم في ليكزارسيس ولا ما كاينش؟ مثلا ملي كنقولوا فونت برودوي فابريكي كنعرفوا بان لي فونت عندنا لا ليفريزون، دونك هو لو مو كلي. يعني الا كان ليفري كنقولوا الي امبوزابل، سي لي نون ليفري كنقولوا نو امبوزابل. في هذه الحاله عندنا في ليكزارسيس فونت دو برودوي فابريكي، دونك حنا كنعتبروهم ليفري وكنقولوا ils sont imposables. واضحه الفكره؟ تري بيان. دونك هذه نصيحه بالنسبه لما سياتي. لويي دي لوكو نون موبلي تا هما شنو كنعتبروهم؟ سون دي برودوي اكسيسوار، وبالتالي ils sont imposables. Dividendes perçus d'une société marocaine 29 570. Les dividendes شنو قلنا عليهم؟ sont des produits non imposables. وقلنا علاش؟ pour éviter la double imposition. هادشي غادي نرجع ليه، دونك غندير لا سوليسيون بالتفصيل. اوكي. Dans les comptes de charge on note notamment en dirham عندنا les achats des cadeaux publicitaires، وهادشي غادي نرجع له اون ديتاي، دونك غادي نحاول نقرا دابا ومن بعد نجيو نفصلوا فيه. achat ديال لي كادو بوبليسيتير، دونك خصك تعرف لي كونديسيون شنو هما. دونك عندنا 75,000 درهم تي تي سي للاشاره انهم كيتكونطابيليزاو تي تي سي. دونك عندنا 500 بورتفوي بورتون لو سين دو لونتربريز، يعني العلامه التجاريه ديالهم. دوزيامون non, premièrement, achat de cadeaux publicitaires. Montant de la facture 75 000 dirhams TTC. Il s'agit de 500 portefeuilles portant le signe de l'entreprise. كنعرفوا بأن les cadeaux publicitaires ils sont comptabilisés TTC والشروط فيها شرطين. Il doit porter le nom de la société plus قلنا أن القيمة ديال الوحدة يعني البري unitaire سو ما يكونش كيديباسي 100 درهم TTC. ثانيا achat de fourniture de bureau عندنا 6397 dirhams TTC réglés en espèces. كنعرفوا بأن لا بارتي espèce عندنا 5000 dirhams، اوكي هو لو بلافون. مي عندنا achat de fourniture de bureau comptabilisé hors taxe. غنشوفوا لو تريتمون ديالها. Acquisition contre chèque d'un matériel informatique montant 24 000 dirhams hors taxe, celui-ci amortissable sur une durée de 4 ans.
دونك هاد الحالة شرينا واحد الماتيريال انفورماتيك. واش ماتيريال انفورماتيك شارج؟ دونك نو، دونك سي اون ايموبيليزاسيون. شنو غادي نديرو؟ اوكي. دونك واحد للإشارة هنا غنحل واحد القوس هنا من هنا لقدام. دونك أي إكزارسيس غتحاول أنك تخدمو ديال الفيسكاليتي، اون فوا كتقرا كتعرف كتخمم في لي كونديسيون كتعرف شنو كدير، دير الديبار ما تضيعش الوقت نهار الامتحان. كيما كندير دابا أنا كنقول هادي شنو هو الشرط ديالها كيفاش كتكونطابلي كومون جو دوا فير. اوكي. مثلا هنا قلنا acquisition d'un matériel informatique قلنا c'est pas une immobilisation donc c'est pas une charge c'est une immobilisation. شنو خصني ندير؟ on doit réintégrer وما ننساش ندير la déduction de la dotation d'amortissement خصني نحسبها. Monsieur Fadel donc a versé sur le compte courant associé une somme de 100 000 dirhams au cours 2019, taux de rémunération 12%, taux autorisé 2,5%. On va les conditions, ok, en détail, mais on va la solution. Des redevances lésines portant sur un véhicule utilitaire, véhicule tourisme, voiture tourisme utilitaire, donc ils se comptabilisent sur hors taxe et non pas TTC. Donc il est de 80 000 dirhams TTC, donc on a comptabilisé au TTC. Dont la TVA est de 20 000 dirhams, le comptable a enregistré l'amortissement de ce véhicule, le taux de 20%, soit une dotation de 70 000 dirhams. Valeur d'origine 350 000 dirhams hors taxe. Donc, ce n'est pas une voiture de tourisme. Les conditions, les 300 000 dirhams TTC, les marchages dépassés comme valeur d'origine, la voiture tourisme et non pas les autres. Le taux d'amortissement est 20%. Il ne doit pas dépasser 20%. Sixièmement, redevance crédible d'une Mercedes. La voiture de tourisme classe C, mise à la disposition du directeur commercial, valeur d'origine 430 000 dirhams TTC. La valeur d'origine dépasse 300 000 dirhams. Montant de redevance 86 000 dirhams TTC. Durée de contrat 5 ans. La voiture est amortie chez la société leasing sur 5 ans. Ok. Provision آخر élément ou provision pour garantie accordée aux clients étrangers 19 000 dirhams. وكما شفنا في la partie concernant l'analyse des charges هضرنا على les types des provisions qui ne sont pas déductibles وعطيتكم la liste. Donc parmi les éléments كاينه provision pour garantie. OK. Très bien. En l'absence de précision, les règlements sont effectués par les moyens bancaires. Donc إلا ما تذكرش لنا الاداء بالاسبيس راه البلوبار ديال لي بيمون راه داروا باغ لي مويان بونكير باش بلا ما نبقى يكون عندي يعني ان سوسي راه هذه تقدر تخلص اون اسبيس وديك خصنا نحترم هذوك الشروط ديال الاسبيس. مفهوم؟ دونك سي تري كلير اي نيت. دونك لي بيمون راه دازو باغ لي مويان بونكير اون كا ديال لو ديباسمون ديال 5000 درهم تي تي سي. Travail à faire. Déterminer l'impôt dû par la société au titre de l'exercice 2020 et procéder à sa liquidation, sachant que les acomptes provisionnels versés au cours de 2019 sont de 160 000 dirhams. Donc, si on l'impôt dû, بالنسبة ل 2020. Donc, si on نديرو داك الطابلو اللي فيه réintégration déduction ونحسبو le résultat net fiscal après نضربو في le taux concerné moins la somme à déduire باش يعطينا l'IS théorique نقارنوه مع الcotisation minimale. Et après, donc on doit la liquidation, c'est-à-dire le calcul. Donc, on doit le calcul, sachant que les acomptes provisionnels versés au cours 2019 160 000 dirhams. On doit la régularisation. La régularisation, يعني كنقارن هذاك l'IS exigible مع les acomptes provisionnels اللي خلصنا 160 ألف درهم. نشوف واش عندي excédent ولا عندي un déficit. واضحة الأمور. دونك إلا كان عندي شي إشكال نراجع لا فيديو اللي كونسيرنون لا ريغولاريزاسيون. دونك نبداو على بركة الله التصحيح. اوكي. دونك بور لا كوريكسيون كيما شفنا هنايا كيفاش كنخدمو. دونك كندير هنا لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا فيسكال كندير إليمون ريانتيغراسيون ديدكسيون. دونك هنا كندير لو كومونتير سيتيدير لو بوركوا دو لا شوز. دونك كنبدا على بركة الله. كومون جو في تريتي لي شوز. كنبدا دونك هاد القراءة الأولية قلنا فين غينفعني هاد الجملة هادي. كابيتال اونتيرمون ليبيري 550 000 درهم وعندنا فضيل ديتيان 55% دو كابيتال. هادي كتنفعني في لي زانتيري دي كونت كورون داسوسي. سي بون. اوكي. Au 31/12/2020 la société a réalisé un bénéfice comptable 375 830. دونك هاد لو مونطون فين غيتكتب في هاد الطابلو. دونك كنجي كندير bénéfice comptable وكنكتبو في الريانتيغراسيون في بارتي بلوس. كون كان عندي نيجاتيف يعني اون بيرت غنكتبها هنا
Très bien. On va commencer par l'analyse des produits. Donc, les produits les عندي. Donc, عندي vente des produits fabriqués. هاد les ventes مالهم elles sont imposables. Donc, ما عنديش شي شرط محدد زعما تمايا مثلا شي حاجة اللي غتبين ليا أنها نو imposable. مثلا يقول لي non livré ولا شي. دونك ما كاينش. دونك automatiquement il est imposable. Donc, rien à signaler. ما كنكتب حتى شي حاجة. الويد locaux, donc c'est quoi? Ce sont des produits accessoires. Donc, ما كاينش شي شرط. Donc, ils sont imposables. Donc, là, ما نكتب والو. Rien à signaler. Les dividendes, ce sont des produits non imposables. Ok? Ce sont des produits non imposables. وبالتالي, on doit les déduire. Les déductions, هما des produits non imposables qui servent de واحد l'abattement de 100% pour éviter la double imposition. باش ما نحسبوش عليهم l'impôt جوج ديال الخطرات. فهمنا؟ اوكي. باش نوريكم هنايا les commentaires. Ok. Comment ça se passe les choses ici. Donc, on a le produit imposable, produit accessoire imposable, l'abattement 100% à déduire. Nous avons les cadeaux publicitaires. Faire comme ça. Cadeau publicitaire 75 000 dirhams في réintégration. Comment? نجيو نقراو هنايا. Achat de cadeau publicitaire montant 75,000 dirhams TTC. Il s'agit de 500 portefeuilles portant le signe de l'entreprise. الحاجة الأولى اللي خصني نعرف بأن les cadeaux publicitaires ils sont comptabilisés TTC. هذه اتفقنا عليها. Très bien. الشروط خصو يكون il porte le nom de la société ولا le signe de l'entreprise. وثاني شيء هو خص le prix unitaire ne dépasse pas 100 dirhams TTC. كيفاش غادي نديرو ليها؟ نجيو نخدمو الكالكولاتريس اللي هي هادي. دونك شحال فيها؟ غادي نديرو 75,000 اللي هو لو مونطون جلوبال وغادي نقسموه على 500. دونك شحال غتعطينا؟ غتعطينا 150. Il dépasse 100 dirhams, n'est-ce pas? Il dépasse 100 dirhams. Donc, on doit réintégrer le montant total. Ok? On doit réintégrer le montant total. Très bien. ندوزو للثانية. Achat de fourniture de bureau 16 397 dirhams TTC réglé en espèces. أول حاجة خصنا نعرفو هادي il se comptabilise hors taxe. هادي هنا كونطابيليزاها تي تي سي ما علينا. مي الريغلومون اون اسبيس عنده شرط ما خصوش يفوت 5000 درهم تي تي سي. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ خصها ما تفوتش 5000 درهم ولكن نقارنها مع لوغ تاكس حيت هاد لي ليمو كيتكونطابيليزا اوغ تاكس. دونك غادي نقارنها مع 5000 مقسومه على 1.2 وهذاك الشيء اللي غيخرج لينا. دونك اون دوا ريانتيغري لا ديفيرونس يعني غنشد هاد 16397 غادي نديرها ناقص 4166.67. شنو هي ديك 4166.67؟ هي 5000 مقسومة على 1.2. دونك اون فا فوار لو تريتمون ايسي. دونك هنا plafond هو 4166,67 par jour. Donc TVA 20%. On doit réintégrer la différence. La différence هي الفرق ما بين 16397 moins 4166,67 غتعطيني 12230,33. هذا هو اللي غادي ندير في الريانتيغراسيون. اوكي تري بيان. الا كانت شي حاجه ما مفهوماش ما بيناش مزيان ميرسي دو ليسي فو كيسيون ان كومونتير. اوكي ندوزو لرقم 4 او رقم 3 على ما اعتقد. Acquisition contre chèque un matériel informatique montant 24 000 dirhams, celui-ci amortissable sur une durée de 4 ans. Donc, أول حاجة هذه c'est pas charge. Donc, c'est une immobilisation à réintégrer. هي كنديرو في الريانتيغراسيون. au même temps غادي نشد هاد 24,000 وغادي نقسمها على 4 ولا نضربها في 25%. اوكي غتعطيني 6000 درهم ا ديدوير. شنو هي 24,000 مقسوم على 4؟ سي لا دوتاسيون اوز امورتيسمون. بما ان عندك هذه سي اون ايموبيليزاسيون دونك خصك تحسب ليها دوتاسيون. مفهوم؟ حيت هي ماشي شارج دونك سي اون ايموبيليزاسيون دونك خصك تحسب ليها لا دوتاسيون اوز امورتيسمون. واضحه الفكره؟ اوكي دونك اون فا فوار. دونك هنا شنو مكتوب؟ Premier traitement, il s'agit d'un élément de bilan à réintégrer. Donc, il y a 24,000. Deuxième traitement, on va déduire la dotation. عشان 24,000 نضربها في 25%. اللي ما كيعرفش كيفاش كتخرج هاد 25% هي 100 على 4. 4 هي المدة ديال لامورتيسمون ديالها. اوكي ندوزو لرقم 4. رقم 4 شنو فيها؟ رقم 4 Monsieur Fadel a versé sur le compte courant d'associé une somme de 100 000 dirhams au cours de 2019.
taux de rémunération 12%, taux autorisé 2,5. Donc, comment on va procéder? Pour le compte intérêt compte courant d'associé, on a أول شرط خص يكون عندنا le capital est totalement libéré. Donc هيا عندنا capital totalement libéré. Très bien. وخصني نشوف le capital يعني المساهمة ديال هاد لاسوسي في الكابيتال شحال هو مساهم. دونك مساهم ب500 ب55% من لو كابيتال جلوبال. 550,000 هذا هو لو كابيتال. شحال مساهم فيها هو؟ مساهم ب55%، هي 0.55. دونك كتعطينا 302,500. دونك هو مساهم ب302,500. سي بون؟ تري بيان. يعني مساهم بكثر من النص. وهنا شحال مسلف لا سوسيتي؟ مسلف لا سوسيتي 200,000 درهم. دونك لو مونطون ديال الكابيتال ديباس لو مونطون ديال الكابيتال اسوسي، يعني شحال سلف لا سوسيتي. واضح؟ دونك هذاك لا كونديسيون راه احترمها مزيان. تري بيان. كيبقى لنا لو طو ابليكي مع لو طو اوتوريزي. لو طو ابليكي هو 12%، ولكن لو طو اوتوريزي هو 2.5%. هنا لو ديباس، هذه ما محترمينهاش، دونك هاد الشرط ما تحترمش. دونك كومون اون فا ترافايي؟ ديما كنحسبوا لانتيغي كونطابيليزي وكنقارنوه مع لانتيغي فيسكالمون ديديكتيبل. كيفاش لانتيغي كونطابيليزي؟ هو سلف شحال؟ 200,000. كنشد هاد 200,000 كنضربها في 12%، دونك كتعطيني 24,000. اوكي، 200,000 في 12%. دونك شنو هي لا بارتي ديديكتيبل فيسكالمون؟ هي غناخد 200,000 وغنضربها بجوج ونص في لو طو اوتوريزي، غتعطيني 5,000. دونك هذا هو لو بلافون، لو بلافون اللي اوتوريزي باغ لادمينستراسيون فيسكال. دونك اي مونطون كي لو ديباس اون دو الغيانتيغي. اي مونطون كيفوت هاد 5,000 درهم، دونك خصنا نديرو الغيانتيغاسيون. نشدو 24,000 نقصوها من 5,000، دونك 19,000 غيانتيغري. نتمنى تكون الفكرة واضحة جدا. هنا غنفتح واحد القوس، نقولوا مثلا هنا هاد فاضل سلف مثلا لونتربريز واحد 400,000. اوكي، سلفها 400,000. دونك كومون اون فا بروسيدي؟ دونك غادي نجي لهنا غندير لانتيغي كونطابيليزي. شنو غادي ندير؟ غندير 400,000 في 12%. اوكي، ولكن لانتيغي ديدكتيبل فيسكالمون شنو غادي ندير؟ غندير هاد لو بلافون 302,500 في جوج ونص، وهداك الشيء اللي غيخرج ليا هو لو بلافون. وغنشد هداك العدد اللي يخرج ليا هنا ونقصو من هذا، هو الاي اغيانتيغري. نتمنى تكون وضحت الفكرة، وصلكم لو ميساج اللي بغيت نشرح في هذه النقطة. يعني ما كانش مفهوم طرحوا عليا السؤال في لي كومونتير ونعاود نجاوبكم ان شاء الله. ندوزو لنقطة أخرى اللي هي غودوفونس ليزينغ. غودوفونس ليزينغ بالنسبة للنقطة الخامسة. Comment on va traiter le sujet? نقراوه بعدا ensemble. Donc عندنا redevance leasing portant sur un véhicule utilitaire de 84 000 TTC dont la TVA est de 20 000 dirhams. Le comptable a enregistré l'amortissement de ce véhicule au taux de 20%, soit une dotation de 70 000 dirhams. Valeur d'origine 350 000 dirhams hors taxe. Donc comment on va procéder? النقطة الأولى الredevance leasing كتكونطابيليزا اور تاكس، هو كونطابيليزاها تي تي سي، يعني هنا زايده تي في ا ريانتيغري. وعندنا لو كونطابل غلط وصاوب لامورتيسمون للفييكول، وهاد الفييكول ماشي ديالو. دونك اي حاجه انت واخدها غير كاريها، انت واخدها غير كاريها وكتصاوب ليها لامورتيسمون، دونك هذا ماشي منطقي. دونك شنو خصك دير؟ اون دوا ريانتيغري لو مونطون ديال هاد لامورتيسمون. دونك كيمشي على شقين. الاول 20 000 درهم ديال تي في و 70,000 ديال لامورتيسمون. اون دوا ريانتيغري لو مونطون دو 90,000 درهم. واضحه؟ تري بيان. ندوزو النقطه السادسه اللي هي كتبان انها كتشبه لها، مي انا غنشوفو الشق ديالها. Redevance crédit-bail d'une Mercedes classe C mise à la disposition du directeur commercial. Valeur d'origine 430 000 dirhams TTC. دونك اول نقطه هنا كنهضروا على الغودوفونس ديال فواتور توريزم. الغودوفونس ديال فواتور توريزم حتى هي فيها شرطين: الفالور دوريجين ما خصهاش تفوت 300,000 درهم، و لو طو دونك d'amortissement ديال هذاك لو بيان ما يفوتش 20%. دونك عندنا هنا المونطون دو رودوفونس 86 000 درهم تي تي سي. دونك تكونطابيزي تي تي سي سي بون. durée ديال هذا 5 ans. دونك مزيان. la voiture est amortie chez la société leasing sur 5 ans. دونك تري بيان. دونك لي كونديسيون
هنا محتارين sauf la valeur d'origine اللي فايتة 300,000. دونك كنشوفو comment on doit le traiter. دونك الréintégration de la différence كنشوف لو مونطون. دونك عندي هنا 86,000 دونك هو لو مونطون. دونك هنا ماشي 96 دونك هنا تكون 86,000. 86,000 ناقص 300,000 مقسوم على 5 ولا 300,000 في 20%. دونك لو بلافون اوتوريزي هو 60,000. دونك أي مونطون كيفوت 60,000 on doit le réintégrer. دونك 86,000 ناقص 60,000 تعطينا 26,000 à réintégrer. ديما ملي يكون عندك redevance crédit bail ديال voiture de tourisme donc on doit réintégrer la différence ما بين le montant comptabilisé ok et le montant 60,000 درهم اللي جا من البلافون ديال 300,000 و 20%. واضحة الفكرة؟ très bien. رقم 7 provision pour garantie aux clients étrangers 19,000 dirhams. Provision pour garantie c'est une provision à réintégrer لأنها داخلة في لا ليست ديال لي بروفيزيون اللي ما كتقبلهمش لا فيسكاليتي في لا ديدكسيون. اوكي دونك إلا رجعتو لا فيديو كونسيرنون لاناليز دي شارج غتلقى هاد البروفيزيون بارمي لي بروفيزيون ا ريانتيغري. سالينا هنا لو تريتمون و بيان لاناليز ديال لي برودوي و لاناليز دي شارج كنحسبو كندير التوتال ديال ريانتيغراسيون توتال ديال لي ديدكسيون هادي دونك البلوس دونك مع الموان كيعطينا 605,490,33. دونك هذا هو المونطون دو ريزولتا فيسكال. شنو هما لي زيتاب اللي كيجي من بعد؟ دونك اون فا كالكولي ليس تيوريك. دونك ليس تيوريك شنو كتساوي؟ ليس تيوريك سي الريزولتا فيسكال فوا لو تو موا لا سوم ا ديدوير. هي غنشد داك المونطون غنشوف الباريم دونك جا ما بين 300,000 وواحد ومليون دونك غنضربو في 20% ناقص 30,000 غتعطينا 91,098.066. كوتيزاسيون مينيمال كيفاش غادي نحسبوها؟ كناخدو الشيفر دافير اور تاكس بلس برودوي اكسسوار بلس برودوي فينونسي سوف لي ديفيدوند. وهنا البرودوي فينونسي كناخدو ديما لو مونطون بروت كنشوفو لا بارتي امبوزابل بلس لي دون اي سيبفونسيون روسو. دونك شنو هو الشيفر دافير؟ هنا نرجعو لي دوني ديال ليكزارسيس نلقاو بان الشيفر دافير هو 12,125,000 لي برودوي اكسسوار 300,000 دونك هذا زائد هذا نضربو في 0.5% ولو تو ولا لو دروا كومان كيعطينا 62,125. دونك كنقارن ليس تيوريك مع لو كوتيزاسيون مينيمال. دونك شكون اللي كبير؟ ليس تيوريك. دونك ليس اكزيجيبل بيع ليس دو هو هذا 91,098.066. اوكي تري بيان. ندوزو لا ريغولاريزاسيون. pour la régularisation donc كنقارن هاد ليس هذا ليس دو مع لي زاكونت بروفيزيونيل. لي زاكونت بروفيزيونيل هو لو مونطون اللي عندي في السؤال اوكي هي 160,000. دونك انا العام اللي فات 2019 خلصت 160,000 والله عرفت هاد العام يعني اللي هو 2020 عرفت شحال خصني نخلص 91,000. دونك انا خلصت اكثر من هذاك الشيء اللي خصني نخلص اوكي دونك خلصت اكثر من داكشي اللي خصني نخلص. دونك هذا شنو كيتسمى؟ هذا كيتسمى اكسيدون. دونك كناخذ ليس دو موا لي زاكونت بروفيزيونيل خرج لي بالموا دونك هذا كنقولوا سي ان كريدي اوكي سي ان سي ان اكسيدون سي ان اكسيدون يعني كنسال للدوله هاد لاصوم. يعني لي زاكونت بروفيزيونيل ديال 2021 غنبدا نقص منه. دونك ملي غنبغي نحسب لي زاكونت بروفيزيونيل ديال 2021 غناخد ليس دو ديال 2020 اللي هو 91,098 غنقسمو على 4 ولا نضربو في 25% وغادي نقص منه هذاك ليكسيدون هذاكشي اللي كنسالهم اللي كنسال للدوله. دونك الا عطاني موجب غادي نخلصو للدوله عطاني سالب راه مازال كنسالهم ونبقى غادي بهذه الطريقه حتى كنسترجع لو مونطون ديالي كامل. دونك كيما شفنا هنا خرجت ليا ناقص 46,127.41. دونك هاد لو مونطون راه مازال كنسالو للدوله. دونك اوكان فيرسمون ندوز للدوزيام اكونت نفس الطريقه ناخد ليس ديال 2020 نقسم على 4 ولا نضرب 25% ونحيد ليكسيدون خرج لي سالب. دونك اوكان فيرسمون مازال كنسال للدوله. ندوز عاوتاني للتروازيام اكونت نفس الطريقه غادي نعاودها. دونك مازال كنسال للدوله دونك ما نعطيهم والو. الكاتريام اكونت دونك غندير نفس الطريقه يخرج لي موجب دونك خصني نخلصها avant le 31/12/2021. نتمنى
الأمور تكون واضحة ونكون توفقت في الشرح ديالها، ونشوفكم في فيديو آخر وفي شي إكزرسيس واحد آخر يكون مشحّر شي شوية على هذا. شكرًا على الدعم، شكرًا على المشاهدة، ونشوفكم في فيديو آخر. السلام عليكم.